سلام. الحلقه اللي فاتت شفتوني كيفاش تلاقيت مع الدراري تيقراو في ليكول دو سينما وهضرت لكم على البروجي اللي كانوا تيوجدوا وكيفاش تلاقينا وهضرنا على لي زانديكاسيون اللي خصنا ناخذهم بعين الاعتبار في الطريق وشدينا الطريق ديال كريفلا وغادي طريق مرشوش. هي لا بارتي ديال بيور ساوند اللي شفتو اليوم غادي تشوفوا معايا لا بارتي نيميرو 2. الوغ هنا كنا تغدينا ديجا في سحيليكا ومشينا لهاد ستاسيون ديال ليسونس باش نعمروا ليسونس شدوا الطريق. فرصه باش نوريكم الدراري اللي كانوا معنا. معنا انس العمراني، عثمان ام تي 07، حبيب هذا امريكاني عايش في المغرب، وسعد واش 300. وهذه البنت من ليكول دو سينما. كان انا واحد المنظر واعر بزاف ديال كلشي د سولي. وهذا اللي تشوفوا الصديق ديالنا كيدوب والله صاحبي ملي تيكونوا معاك المطريه فاقدينها كدوز خرجه واعره. وهذا اللي بقى هنايا هو سيف الدين كتيم 390. تحيه سيف الدين. واللي بقى هو مسيو عمر ارسيس، كان ديك الساعه كيدير ليسونس ما تصورش معنا هنايا. اصدقاء النهار اللي خرجنا فيه كان اخر نهار قبل من رمضان، وكان الشتا يلا طايحه مع 12، دونك كانت واحد الخطوره اللي ما يمكنش في الدخله ديال سحيليكا. وهذه مدينه سحيليكا بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهاش. شحال من واحد دخل عندي في لي كومونتير قال لي واش سحيليكا كاينه في الصح. وهنا تحيه للناس ديال سحيليكا اللي متابعيني في لاباج انستغرام، وراك سالين بزاف. تحيه لكم كاملين واحد بواحد. راه تغدينا في كانتينا. اصدقاء اسمحوا لي، انايا كنت نورمالمون كنسجل الصوت بالتليفون، ولكن ما سجلتش لي الصوت انا مزيان، دونك كان شويه ديال الريح. وهنا في الخرجه ديال سحيليكا في الطريق ديال واتزم كان واحد المناظر اللي ما يمكنش كما كتشوفوا هنايا. الخضره تبارك الله والجبال، كان كلشي السولي على اليمين، ودوك الالوان اللي كاينين في السماء ما يمكنش. اصدقائي من وصلت لهنايا ما قدرتش نبقى غادي. شوفوا هذا المنظر على اليسار جاني بحال ويندوز اكس بي، وضروري الدراري نحبسوا نصوروا هنايا. خويا ما يمكنش خصنا نصوروا الماطر. ما يمكنش اكس بي ويندوز اكس بي. والله الا ويندوز ما يمكنش اجي واجي. الو اللي كتشوفوا هنايا حبس باش ندير ستوري في انستغرام. الا كنتو مازال ما تبعتونيش في انستغرام اونطخي الانستغرام موطرسلا. هادو هما التصويرات اللي خدينا، ولا بارتي اللي مورا التصويرات هادو هي لا بارتي بيور ساوند.
هنا اصدقاء وصلنا للمدينه اللي سميتها حد الغوالم، كاينه في النواحي ديال الرماني. وعندي واحد الفان ديالي في انستغرام ديما كتقول لي ملي توصلوا لحد الغوالم قولها لي، ولكن نسيت مالوغوزمون على السميه ديالها. مي ديديكاس ليك. واعر شنو خصو يخديو هذاك. ما بقاش نروح. حبسنا على ود كيدو. عرفت